السلام عليكم les météos, bienvenue في la chaîne météo ناريمان. أنا ناريمان. اليوم بغيت نهضر شوية على les observations en altitude. حنايا في la météo باش نقدروا نديرو une bonne prévision لازم نعرفوا l'atmosphère تاعنا. C'est pour ça بعد ما نديرو les observations surface ونعرفوا واش راه كاين في niveau de sol تاعنا نديرو des mesures en altitude بان radio sondage. Ok, donc هاد les mesures نعرفوا بيهم profil vertical تاع l'atmosphère واش راه فيه كيف راهي la température, l'humidité, le vent يعني هاد les paramètres météorologiques à différents niveaux d'altitude. Donc غادي نديرو une série de vidéos اللي نهضروا فيها على هاد les observations en altitude. أنا غادي نبدا هاد لا série de vidéos بلي mesures du vent en altitude, c'est-à-dire نبداو بلي mesures du vent. كيف غادي نديرو هاد لي mesures؟ دونك نجيبو ان بالون نغونفليوها بالهيدروجين ولا ليليوم، c'est-à-dire ان غاز خفيف اللي باش تقدر تطلع en altitude ونخلوها تطلع ولوبسيرفاتور تاعنا يراقبها، يعني كيف راهي تطلع، الاتجاه اللي راهي تروح ليه و لا فيتيس اللي راهي يعني تمشي بها باش يعرف لا ديريكسيون ولا فورس تاع لو فون تاعنا. باش يراقبها ما غاديش يراقبها برك بعينيه، يراقبها بان انسترومون اللي اسمه لا تيودوليت. هاد الانسترومون هو الانسترومون اللي نراقبوا به البالونسون نتاعنا كيفاه يعني كيفاه راهي تطلع وكلش. كاين دي انسترومون واحد اخرين اللي هما الراديو تيودوليت والغادار. دونك كل ستاسيون واش فيها. هاد البالون اللي لاشيوها عندها دي زور جوستومون اللي نلاشيوها فيها، صدير ما غاديش نلاشيوها في نيمبورط كيل وقت. كاين دي زور اللي متفاهمين عليهم لو موند دونتي اللي باش نلاشيو فيها هاد لو بالون. دونك هاد لي زور هما 23h15 5h15 11h15 و 17h15. دونك تتلاشى 4 فوا في 24 اور تاعنا. كي نقولكم 23h15 ماشي بتوقيت الجزائر، بالتوقيت العالمي الموحد نتاعنا اللي هو لو طون يونيفرسال، باش يعني لو موند اونتي يبعث في وقت واحد اللي هو لو طون يونيفرسال. كاين دي زور واحد اخرين اللي في الريغلومون جينيرال تاعنا واللي هما واسمهم لي زور دو ريزو. داكور، هاد لي زور هما 0 اور و 6 اور و 12 اور و 18 اور. TU كما قلنا لو طون يونيفرسال. ما نزيدوش نهضروا على لو طون يونيفرسال باسكو الاوقات كامله نهضروا عليهم بلو طون يونيفرسال، ماشي يعني ان طون واحد اخر. دونك قبل ما نهضروا على لي زور دو ريزو هادو هضرنا على لي زور دو لاشي اللي نلاشيو فيهم البالون، قلنا 23h15 5h15 11h15 و 17h15. من داك يصراو دي ريزون ولا يصراو يعني هكذا صوالح اللي ما نقدروش نلاشيو البالون تاعنا في لور نيشان، صدير ما نقدروش نبعثوها 23h15 نيشان ولا يصرا ان روتار. دونك نقدروا نديروا هذاك لو روتار نورمال، يا با دو بروبليم، مي ا كونديسيون هذاك لو روتار لازم ما يديباسيلناش 90 دقيقة، ستادير ما بين لور دو ريزو اللي هو هذوك 0 اور 6 12 و 18 اور، و لور اللي لاشينا فيه البالون لازم ما يديباسيش 90 دقيقة. إذا ما لاشيناش البالون بعد 90 دقيقة دونك لازم لنا نبعثو ان ميساج اللي نقولوا فيه نكتبوا فيه لي ريزون اللي خلاونا ما نبعثوش ما نلاشيوش هذيك البالون تاعنا جوستومون. دونك هذه هي هضرنا على لي زور دو ريزو، لي زور دو لاشي و لي زور ليميت ديكزيكسيون اللي هي 90 دقيقه بعد لي زور دو ريزو. دونك ابري ما دينا لي دوني تاعنا، دينا لي دوني دفون لاشينا البالون تاعنا وكلش، لازم نبعثوا هاد لي دوني اللي تحصلنا عليهم للسونتر ناسيونال دو ترانسميسيون. كيفاه نبعثوا لهم هاد لي دوني؟ نبعثوه لهم بان ميساج اللي واسمو لو بيلو. هاد لو بيلو هو لو ميساج اللي فيه نكتبوا لي دوني دو فون اللي تحصلنا عليهم، لي دوني دو فون اون التيتود. هاد لو بيلو يتبعت ابري 2 heures من لور دو ريزو، c'est-à-dire لور دو ريزو فاتت 2 heures بعد ما علمينا لي دوني تاعنا وحسبناهم درنا حساباتنا وكلش. ابري 2 heures نكتبوا هذاك لو ميساج ونبعثوه للسونتر ناسيونال دو ترانسميسيون.
دونك هاد لو ميساج بيلو باش نبعتوه شنو نكتبو فيه لي دوني تاعنا اللي تحصلنا عليهم لي دوني دو فون تاع شاك التيتود صدير كل التيتود عندها دي دوني تاع لو فون تاعها شاك نيفو دالتيتود عنده دي دوني دونك كل ما نطلعوا كل ما نكتبوا النيفو تاع نكتبوا لي دوني تاعنا كل ما نزيدو نطلعوا كل ما نوصلوا النيفو نكتبوا فيه لي دوني تاعنا هاد لي نيفو جوستومون مقسمينهم على دي نيفو ستاندار دي نيفو سينيفيكاتيف و دي نيفو اوبليغاتوار دونك هادو هما اللي غادي نهضروا عليهم تو دو سويت قبل ما نهضر على لي نيفو ستاندار ولي نيفو اوبليغاتوار وكلش بغيت نعطي برك اون رومارك باللي حنايا عندنا اوطون كو ميتيو عندنا لي نيفو تاعنا اكسبريميوهم ان دو كوردوني كاين لي كوردوني بي اللي هما كوردوني بريسيون لي كوردوني زد اللي هما لي كوردوني التيتود صح لا بريسيون تاعنا في النيفو دو تكون كبيره بزاف شحال ما نطلعوا في الارتفاع شحال ما تنقص صاي والارتفاع تاعنا راه باين يبدا بالزيرو ومن بعد يبدا يزيد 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 مع الارتفاع تاعنا شحال ما نطلعوا شحال ما يزيد دوكا نبداو بلي نيفو ستاندار لي نيفو ستاندار هما غادي نعطيهم لكم en HPA, c'est-à-dire en hectopascal, les coordonnées pression ou l'équivalent نتاعها les coordonnées Z اللي هو en mètres géopotentiel, c'est-à-dire chaque coordonnée pression, chaque niveau عندها les coordonnées pression ou l'équivalent نتاعها les coordonnées altitude, les coordonnées Z. Donc نبداو بال 850 HPA, l'équivalent نتاعها هي 1500 MGP, 700 HPA هي 3000 MGP, 500 HPA هي 5400 MGP, 400 HPA 7200 MGP, 300 HPA 9000 MGP, 250 HPA 10500 MGP, 200 HPA هي 12000 MGP, 150 HPA هي 13500 MGP, 100 HPA هي 16000 MGP, 70 HPA هي 18500 MGP, 50 HPA هي 20500 MGP, 30 HPA هي 23500 MGP, 20 HPA هي 26500 MGP ونكملوا بالدي HPA l'équivalent نتاعها en MGP هي 31000 متر جيو بوتنسيال دونك كيما روماركينا باللي شحال ما نطلعوا في بالزاد لا بريسيون تاعنا تنقص دونك هادو هما لي نيفو ستاندار تاعنا نروحوا دوكا لي نيفو اوبليغاتوار دوكا لي نيفو اوبليغاتوار تاعنا بلي كوردوني بي عندنا 3 بصح بلي كوردوني زد عندنا 5 كيفاه زعما اذا باسكو حنايا كي غادي نبعثوا الميساج بيلو سوا غادي نخدموا بلي كوردوني بريسيون سوا غادي نخدموا بلي كوردوني زد دونك اذا خدمنا بلي كوردوني بي غادي نخدموا غير بثلاثه تاع لي نيفو اوبليغاتوار مي اذا خدمنا بلي كوردوني زد غادي نخدموا بخمسه تاع لي نيفو نبعثوا خمسه الميساج اللي نبعثوه فيه خمسه تاع لي نيفو بصح بالبريسيون الميساج اللي غادي نبعثوه فيه غير ثلاثه تاع لي نيفو هذا ما كان دونك بلي كوردوني بريسيون les niveaux obligatoires تاعنا هما 900 HPA 800 HPA و 600 HPA les coordonnées Z les coordonnées تاعنا تاع Z كاين 500 mètres géopotentiel 1000 mètres géopotentiel 2000 mètres géopotentiel 2500 و 4000 mètres géopotentiel دونك هضرنا على النيفو ستاندار والنيفو اوبليغاتوار اللي هما باينين هادو هما ما يتبدلوش بقانا لي نيفو سينيفيكاتيف لي نيفو سينيفيكاتيف ماشي كيما لي نيفو ستاندار اوبليغاتوار اللي شغل هادو هما فيكسي لي نيفو سينيفيكاتيف يتبدلوا اشاك فوا كيفاش يعني يكونوا عندنا دي نيفو مبدلين على حسب لا سيتوياسيون اللي راهي عندنا دونك ما كاش دي نيفو سينيفيكاتيف ما غاديش نكتبوهم ولا باسكو كل سيتوياسيون عندها دي نيفو سينيفيكاتيف تاعها كل اوبسيرفاسيون عندها لي نيفو سينيفيكاتيف سبيسيال ليها برك دونك باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف وسامطه نحبسوها هنايا هضرنا على لوبسيرفاسيون اون التيتود كيفاش نلاشيو البالون لوبسيرفاتور باش صدير لي انسترومون اللي يراقب بهم البالون هادي هضرنا على لي زور اللي نلاشيو فيهم البالون لي زور اللي نبعثوا فيهم الميساج هضرنا تاني على لي نيفو ستاندار سينيفيكاتيف اوبليغاتوار
وهذا ما كان هذا هو اللي هضرنا فيه على هذا الفيديو. ان شاء الله لا فيديو اللي راهي جايه وانت اللي كاني دايره اون سيري دو فيديو. لا فيديو اللي راهي جايه نهضروا فيها على الكوداج تاع البيلو، كيفاه نكوديوه وكيفاه نبعثوه وكلش. ان شاء الله يعني تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو لو كان شويه برك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.